واش سير. واش المدير؟ عيب اخويا، ما تفقدناش، ديما نبعث لك بامبا تاكسبتيني. والله يا والله علاوه انت خويا، شو علاوه انت خويا، والله خاطر تكون مجيني وتسيبني هكذا لاصق ومجيني، ولا خاطر كنت انا دائما تسيبني في ال live نطلع نحوس نطلع واحد صافي على ذيك اللي كوبيت عليك واحد deux fois. يا خويا علاوه. نخليك انا des fois نبعث لك ما تاكسبتينيش، انك تعرفني قلبي ابيض نحب الناس كاع. شي الوقت اللي وصلنا له، هذا الوقت اللي وصلنا له ما يحبوش واحد راجل، فهمتي؟ كيما انت نعرف الله زعيم وعاقل، ونشوف الناس يكتبوا لك ويكرهوك، بيتك نعرف la situation تاعك. كانت عندك voiture كدا في شلف، كانوا عندك زوزي voitures بدلتي بيهم، الله يرحم الوالدين. لقيت واحد حكى لك غير بالخير، يخدم في ال restaurant هنا، والله حكى لك غير بالخير، قال لي حمزة كيفاش قسما بالله. والناس هذوك كيما ما لحقولكش يوليو يطاكوا فيك. صح والله صح. انسان زعيم والله يا حمزة، قسما بالله واحد محبك، يحب غير والديك، غير والديك. كاين ممتاز كاع يكرهوك. كاين قسما بالله يا حمزة انت انسان زعيم، الحاجة اللي تمنعك هي صلاتك ودير الخير باش يلحق لوالديك، هذه اللي تمنعك. لا لا والله الحمد لله على والله الحمد لله. والله انت انسان زعيم، ما ديرش عليهم برك، من الناس يغيروا منك يا حمزة. الله يسلمك، الله يسلمك. علاوه نديروا جولة تاع ربعه، انت تجيب صاحبك وانا نجيب صاحبي، انت دبر صاحبك من فما وانا ندبر صاحبي، نديروا جولة تاع ربعه. ولا ما نديروا الجولة انا وياك. ما نقدر نحشم منك، ما نقدرش نحكم عليك يا علاوه. هيا ما عليهاش، هاي جيب صاحبك خلينا نلصقوها في صاحبك. خليفة شكرا خليفة، ميرسي بارك الله فيك. يلا علاوه عممتو ولا علمني شوية فرنسي علاوه، راني ناقص. انا وياك contre حمزة، جيب لنا واحد contre حمزة. رجع حمزة كان السعيدو، جبت لي السعيدو، دروك انا شنو نجيب لك؟ جبت لي السعيدو، دروك انا نجيب لك الحاج دودو. السعيدو ذاك نضحك السعيدو، حسين السعيدو كاع راه شاد وصار ذاك نضحك. الرصاصة اللي غير في البوطاجي. قال لك زكروت، قال لك والله لا مزيان الغاز في البوطاجي. دير هو معايا هو ابراهيم دينغو. سمعت حمزة؟ اخويا البارح هو معايا هو ابراهيم بلينغو هذاك. كيف جا طلع معاك؟ والله غير تفكرت طول تاع البوطاجي هذيك. يا خوتنا ربحونا مع قاوي حمزة، شفت واحد الجولة تاعو ربح 2 ملايين يا قاوي حمزة. اسمع هات نطلع تدري عمري قلتلي اللي عجبك قلتي خلي. بصراحة لك البارحة حمزة انا نلعب جيتارة وذكروني غنيتها ما كاينش منها. قسما بلا حمزة عنده والله عنده حمزة الله وكذا الغرب والله غير تحشات لك يا حمزة. والله البارح ما بغيتش. يلا يا حمزة نشطح معاك ان شاء الله. ان شاء الله علاوه نجي عندك، علاوه الباري نجي عندك. البارح حمزة منين جيت بعث لك طالع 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 طالع. احنا رجال حمزة، احنا مش نهضروا، احنا رجال. كي تجي عندي هو فيك بالشي اللي كان، ما نقولكش جي بالشي اللي كان. اخويا علاوه طلبتي وينك بلال؟ تدري يا وديري اللي عجبها ورسلت لي برايا حمزة دارت فيها اسمي وياك، دارت فيها رافور قالت لي رد لي خاتمي وياك، طلبتي نفران. تهضري عوري وديري اللي عجبك وتزيد تعرفيني على هواك خليتك شفتيني في الاول وتزيدي ورست لي بريا. جيب لنا علمتني ليا، جيب لنا محدة خلينا نتمحشوا بها ربي مادام معنا حمزة الجولة. لا يحفظك الله. جيب لنا واحدة علمتني ليا، جيب لنا واحدة هذه الغناية ميرسي يعرفها بزاف غير انا وحمزة، اما الباقي اللي عايشين في الغربة كلهم غرب. والله راني خايف عليك لي ولي تجي ديك سيفك الميل والزينة ونسيتي حمزة مسكينة. يا يما الليلي يا يما الليلي يا يما الليلي يا من هم الغربة بركيني في الليل ما يجيني نوم كي نتفكر المحينة يبت نحسب في نجومة ودموعي كيل ويدينا. يلو يما الليلي يا يلو يما الليلي يا يلو يما الليلي يا من هم الغربة بركيني يا وما جيتي خبرتيني ما خليتي انا وينا ويا ترى نسيتيني والله تفكرتي. سعيد نجيب واحد البنت مسكينه، نجيب لها بخاطرها تبغي تلعب معنا، مغربية مسكينه مريضه من عينها، نديروا معها جولة. هيا معليش نقول لك الغنية اللي نقول لك الغنية اللي اشتيها حمزة. اخوتي واش اللي صار راحت تما من الدار، وين اللي صبحتي تيم وين اللي صبحتي تيم يسمع كبار وصغار في المينا. السلام عليكم. سلام فاطمة. فاطمة اني عرفتك تلعبي معايا اليوم فاطمة. شكرا ربي يخليك. دير معايا فاطمة، شكون اللي دار الجولة؟ ديروا معايا فاطمة. شكرا لكم. ديروا معايا فاطمة نجبروا لها بخاطرها اليوم ونبعثوا الكادوات عند فاطمة خوتي. شكرا لك الله ربي يخليك. ولا ديروا معايا فاطمة في الجولة. والله ماني فاهم كيفاه. علاوه شكون اللي يدير في الجولة علاوه؟ شكرا هشام. ديرها ديروا معاه فاطمة ديروا. ما قدرتش نبدل انا ما فهمتش. عشق رزيد. شكرا كاع. نبداو الجولة. هاتو voilà هاتو. شكرا والله شكرا الله يكبر بكم. هاي صلح. لازم دقيقة ونأكسبتو. روح هكذاك مع فاطمة تا. شكرا. كبسوا لي كيف كبسوا. سعيد. شكرا والله. جبنا chanson مليحة لفاطمة في خاطر الأخت فاطمة. شكرا الله يفرح. سعيد جبنا تاع الصحة يا الصحة يلي عدوت مولاها. يلا الله يكبر بكم. وسبيطار العيني وعلي بالقوبة وعلي بالقوبة إيه وين مرضي من ربي حلو فيه الطوب يا ربي وش فيني إيه ويا الصحة ويا الصحة يلي عدوت مولاها يلي عدوت مولاها إيه وين غبت الصحة وين رايح نلقاها ويا ربي وش فيني. آمين يا رب. ومن حنانة غطيني رجلي غطيني رجلي. وإذا زارتني الموت غمري لي عيني. تفرجي في ال live، تفرجي في ال live. شوفي دخلي عند فاطمة، هذه فاطمة اللي معايا انا خايف ضربي عندها حوته، ضرب في ال double كي تاع ال double ضربي عندها حوته. شكرا ربي يخليك حمزة. d'accord يا مرضي مربي. شكرا. double افتح، ضربي عند فاطمة، ما تدخليش عندي، عند فاطمة ضربي عندها حوته. صح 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 صح. شكرا ربي يخليك. يا صحة ويا صحة. معليش مور ال double، معليش مور ال double ضربي عندها، معليش ال double فات. يلا يلا. شكرا والله، الله يكبر بكم حمزة. شكرا شكرا بزاف. يلا افتح ال double يلا. يا دويت موليها، يا دويت موليها. وين غبت الصحاوي. يلا يدخل عندك الحوته قولي لي فاطمة. شكرا. وسبيطار العيد علي بن كوبا، يا وعلي بن كوبا. يلي مرضي من ربي حروبي الطوبة، يا عمري ما شافني. هاي كبسوا لي كيب. شكرا والله، الله يفرحكم كامل، يكبر بكم، الله يفرحكم يا دوت ودهان. وكي عشيت العشية ملقيت حياة حذايا، ملقيت حياة حذايا. شكرا والله شكرا. وغضيتني عمري ودموعي جرايا، يا طبيب وداويني. شكرا والله، الله يكبر بكم. يا سيدي تطريب غني. شكرا والله، الله يفرحكم. وفاطمة مريضة والطبيب غالي، فاطمة مريضة والطبيب غالي. شكرا والله والطبيب غالي. شكون يشفيها غير ربي العالي. فاطمة مريضة والحزام ملوح. شكرا والله كفو، شكرا لك. شكرا. الحزام ملوح. فاطمة مريضة والحزام ملوح. طفل صغيرة شكرا والله، الله يفرحكم. يلي العاقب والنجوم طلوا، يا عيوني والفين. شكرا والله، الله يكبر بيكم. قالوا لك موسى مات يا حمزة. روح دمر دمر موسى، كل يوم يموت غير يوم. شكرا شكرا والله، الله فيك. شكرا الله يكبر بيك. قالوا لي انا اللي دمرت فيه مدراو. والله غست معاك قسما بالله، الله غيستني معاك بصح. شكرا والله، الله يفرحكم كاملين. ربي يخليكم، الله يكبر بكم والله يفرحكم يا ربي. مازال الحوته ما على بالش عندها دوكا، الحوته وحدها فيها دروكه. ماشي يا حمزة، ربي يحفظك. الله يحفظك. واش الله فيك حمزة، وبارك الله فيك على الخير اخويا فاطمة، ربي يحفظك وربي يجيب لك شفاء. امين يا ربي، الله يفرحكم كاملين. ربي يحفظك. راهي buguée، علاش connexion؟